شلتك وانت ما تستاهل اعثر بيك. الله الله. شلتك وانت ما تستاهل اعثر بيك. وين توصل بيك الغيرة ويا حبيبتك؟ كون اضمك ضمة اغراض العجوز. هي تكون بروحها. هي تكون بروح اريدك تنعقد. وكونك اض عيوني واشمرهن عليك حتى اشوفك يمي كل ما تبتعد. الكنز مرات اقل من تعب اللي يدورون. جميل. الكنز مرات اقل من تعب اللي يدورون. نعم. بشر يطلع مثل ما ردت تعقلها. ابو حسين الجمال له حدود؟ كافي تحله. ايش دعوه مو طولك تعب. ايش دعوه مو طولك تعب. ما ادري ايش قد قبلك سنين ضياع. بلمعة عيونك بدا عمر انحسب. الله. تقدر يعني القصائد جاي تساعدك انه تتجاهل حزنك؟ يا هنيال اللي يشوف عقال ابوه بالبيت. الابو بالبيت مثل الماي بالصحراء. قبل لا تحب ايش كنت تقول عليه يحبون؟ والعود الله هم خالقها من طين. اها. من بعيد تنشاف الشرايين. الله الله.